كاينه بنتي، فهمتي؟ هذه جلابه اللي راكي تهضري عليها اسمها قشابه. هذه اول حاجة اسمها قشابه، وهذه قشابه مخدومة بالوبر. هذه دير 10 ملايين، فهمتي؟ ما تديرش 20 درهم، دير 10 ملايين. هاكي معايا وحده كيما تتمناي اصلا تشريها cadeau حتى لباباك يلبسها، فهمتي؟ ما تخلطيش تراث هذا في هذا. وزيد بزيادة الجلابه اللي راكم نتوما تهضروا عليها نهار كامل مخلوعين بالجلابه، هذيك راهي تقليد على القشابه الجزائرية اللي ديتوها من البلاد، اللي ديتو التراث الجزائري وهزيتوه وخرجتوا من البلاد. كثر خير الراحل بومدين، الرئيس الجزائري بومدين اللي طردكم طرده تاع الكلاب، فهمتي؟ وخرجكم كالكلاب وهزيتوا التراث تاعنا ورحتوا ديتوه تخدموا به، ومن بعد مع الوقت تقولوا باللي هذا راهي تاعنا. خاطيتكم يا خاوتي يا مسلمين يا عرب، هذو ناس سراقين، هذو ناس داو التراث الجزائري وداو المغنيين الجزائريين وداو المفكرين الجزائريين وداو اي حاجة من الجزائر، وغدوه عاد يقولوا باللي راهي تاعنا، ما همش تاعهم. عمركم لا عندكم حاجة، نتوما عندكم خميسات قد قد، عندكم خميسات وعندكم الكلبات، عندكم غير الخميسات اللي تفتخروا بها. البلد الوحيد في المغرب اللي تقدروا تفتخروا به هو الخميسات، الخميسات اللي العالم كامل يعرف قصة الخميسات، فهمتوا؟ انا عطيتك العصير باش مرة اخرى ما تزيدش تهضري. وزيدوا ثاني يقولوا البرنوس تاعنا، زيدوا اهضروا قولوا البرنوس تاعنا، البرنوس هذا راهو تاعنا، هذا البرنوس تاع الشاويه، فهمتي؟ هذا البرنوس الشاويه، برنوس جدي الله يرحمه هذا، فهمتي؟ هاو نزيد نلبسهولك البرنوس باش هكا نزيد نغزلكم اكثر واكثر، parce que وحده كيما تتمناي تلوحي هذو الحوايج فوق اصلا تشريهم لباباك ولا لخوك. يا عبادين الاصنام، زيدي تمناي كيما هكا، تتمناي تلوحي برنوس كيما هذا فوق ظهرك ولا فوق ظهر باباك ولا فوق ظهر راجلك. يا الخماش، يا حثالة الارض، يا عبادين الاصنام، يا حثالة، يا اللي ما بيكم حتى شرف، تشرب بيكم.